بكم معنا في هذا الفيديو هذا اللي ان شاء الله غادي يكون جوابا لبعض الاخوان اللي تواصلوا معي في الخاص، واللي هم مقبلين على اعداد ملف الحصول على الدعم ديال برنامج فرصة. برنامج فرصة اخواني الكرام، اخواتي الكريمات، هذا واحد البرنامج ديال دعم المقاولات الناشئة اللي عندها اقل من 3 سنوات، اللي الدعم كيوصل حتى 100,000 درهم، يعني 10 مليون ديال السنتيم. غيتخصص لهاد الفئة اللي الناس اللي تقدموا بالطلبات ديالهم عبر البوابة ديال فرصة. وهاد المشاريع هادي يعني كيتم الدراسة ديالها من طرف واحد اللجنة مختصة، وكيبقاو يتصلوا بالأشخاص اللي دفعوا الطلبات ديالهم. كاين واحد الشروط اللي مبينة أنه يكون هاد الشخص يعني عنده هاد المشروع، يعني عنده البداية ديالو أقل من 3 سنوات، يعني ما يكونش فايت السنين ديال الانطلاق ديال هاد المشروع. وكاين ايضا يعني يلتزم بالاداء ديال ديك الاقساط. والميزه اللي في الدعم هذا يعني بدون فائده، بالاضافه الى انهم كيعطيوك سنتين الاولانيه ما تخلص حتى شي طريطه، يعني حتى شي اقساط، حتى تدوز سنتين الاولى. ولكن اللي بغيت نأكد عليه هو أن كاين بعض الإخوان اللي طلبوا منهم يعني الصيغة القانونية اللي كيخدموا بها، واش المقاول الذاتي ولا عندهم سجل تجاري ولا عندهم تعاونية، ولا يعني كيخدموا في القطاع الغير المهيكل. كاين عدد كبير اللي التجؤوا يعدلوا هذه البطاقة ديال المقاول الذاتي. فهنا كنبغي نأكد على أن الإخوان اللي غادي يخضعوا لهذا النظام الجبائي ديال المقاول الذاتي، يعني كيخصهم يكونوا واعيين بهاد المسائل اللي عندها علاقة بالضرائب. فهي ليست بطاقة فقط، يعني بطاقة أنك منخرط عندك بطاقة المقاول الذاتي، وإنما هي راه واحد البطاقة اللي كتخول لك يعني الحق في الاستفادة أولا من التغطية الصحية الإجبارية ديال آمو، يعني كتبقى تستافد من التغطية الصحية. وكذلك يعني كتولي عندك واحد الواجبات ضريبيه، يعني كل 3 شهور، يعني كل 3 شهور كيخصك تصرح بواحد رقم الاعمال. فنقراو ان شاء الله في هذا الموضوع، نشوفوا ما هي الواجبات الجبائيه للمقاول الذاتي. يؤدي المقاول الذاتي الضريبه على الدخل على اساس رقم المعاملات المصرح به، يعني كل 3 شهور، حيث ان هذه النسبه هي 0.5% بالنسبه للانشطه الصناعيه التجاريه والحرفيه، ونسبة 1% بالنسبة لقطاع الخدمات. كيخضع كما قلنا، يخضع المقاول الذاتي أيضا للضريبة المهنية بعد انصرام فترة الإعفاء المحددة في 5 سنوات الأولى. إذا بعد ما كدوز 5 سنين الأولى كيولي عندنا واحد رسم ضريبي آخر اللي هو لا باتونت. إذا المقاول الذاتي عنده جوج ديال الضرائب. الضريبة الأولى ديال الضريبة ديال التصريح برقم الأعمال، هي الضريبة ديال الدخل. وكذلك من بعد 5 سنين بعد ما كدوز المدة المحددة ديال الإعفاء، كيولي عندنا واحد الرسم ضريبي آخر اللي هو الضريبة المهنية. يعني راه المقاول الذاتي راه فيه واحد الالتزامات، يعني ماشي غير بطاقة وصافي كنخليوها، لأن كاين بعض الإخوان اللي داروا هذه البطاقة في 2016 وكذا، ومبقاو لا كيصرحوا لا حتى شي، يعني مبقى عندهم حتى شي التزام. ولكن نهار اللي بغاو يشطبوا على هذه المسألة على البطاقة، يعني تجبرت أنه عندهم واحد مجموعة من الديون، واحد المبالغ اللي ترتبت في الكاهل ديالهم، هما ما عارفين شي حتى علاش أولا أصلا داروا هذه البطاقة هذه. فهذا النداء، يعني الإنسان قبل ما يعمل هذه البطاقة هذه كيخصو يكون عارف يعني الالتزامات ما له وما عليه بخصوص هذه البطاقة هذه. يتميز المقاول الذاتي يعني أنه بكونه كيكون خارج نطاق الضريبة على القيمة المضافة التيفيا، يعني واخا هو عنده الحق يعمل يصدر يعني يعطي الفاكتورة، ولكن هو راه معفي من الضريبة على القيمة المضافة. إذا هنا ندوزو للمرحلة الموالية، كيف يتم التصريح برقم المعاملات وأداء الضريبة. يتم حساب الواجبات الجبائية للمقاول الذاتي على أساس كل 3 أشهر، وعلى أساس رقم الأعمال المصرح به. يعني هذه سبق اللي قلت لكم، يعني ديك رقم الأعمال اللي كنصرحوا به منه كنخرجوا الضريبة ديال الدخل، ومنه إذا كان منه أيضا كنخرجوا يعني المبلغ ديال الواجب التكميلي الخاص بالتغطية الصحية الإجبارية آمو. يتم التصريح القبلي برقم المعاملات من خلال الحساب الإلكتروني على موقع السجل الوطني للمقاول الذاتي. بعد طبع وتوقيع استمارة التصريح القبلي يتم وضعها لدى وكالة بريد المغرب مع تأدية الضريبة المستحقة على الدخل. يعني من بعد ما كنصرحوا في الموقع الإلكتروني انطلاقا من الحساب ديالنا بالمود باس وباللوغين، كندخلوا كنصرحوا كل 3 شهور، كنخرجوا ديك الاستمارة ديال التصريح وكنديوها لأقرب وكالة ديال البريد بنك.
وكنأديو الواجبات، يعني داك المبلغ ديال 300 درهم زائد المبلغ اللي خرجنا من النسبة المئوية ديال التصريح برقم الأعمال. يجب إيداع التصريح برقم معاملة وأداء الضريبة المصححة خلال الشهر الموالي للثلاث أشهر المعنية. مثلا بالنسبة للفصل الأول الممتد من يناير إلى مارس، يتوفر المقاول الذاتي على شهر أبريل بأكمله للتصريح برقم المعاملات المحصل عليه وأداء الضريبة على الدخل. في حالة تجاوز هذه المدة سيتم تطبيق زيادات وغرامات التأخير. يعني كنحسبوا كل 3 شهور، يعني في الشهر الرابع هذاك الشهر كامل كيمكننا نصرحوا فيه. راه إلا فوتنا غير بنهار كتولي كاينه واحد الغرامة اللي كتخلد في الذمة ديال المقاول الذاتي. فكنتمنى إخواني الكرام أخواتي الكريمات أنني نكون وضحت يعني في هذا الباب هادي أو في هذا الفصل المسألة ديال أن المقاول الذاتي راه ماشي يعني لعب أو شيء من هذا القبيل، أو أنه مجرد بطاقة، وإنما هو واحد النظام جبائي ضريبي يعني كيخصنا نكونوا عارفينه. لأن من المقاول الذاتي الشخص اللي غيتسجل في هذا المقاول الذاتي راه يولي عنده واحد المجموعة من الالتزامات كما قلنا، الالتزامات الضريبية والجبائية، وكذلك يعني كيولي واحد التصاريح خصها تكون تصاريح في الوقت. وكذا راه حتى هو من باب الالتزام ايضا، يعني خصنا نلتزموا بالاوقات المحدده ديال التصاريح الضريبيه كل 3 شهور، اننا في الشهر الرابع يعني كيكون عندنا كاملا اننا نصرحوا فيه في وقت، والا فغادي نخضعوا لذاك الغرامات الضريبيه. نقطه اخرى اننا كما قلنا كيولي عندنا واحد الامتيازات، يعني كنستافدوا من التغطيه الصحيه الاجباريه، وهذه نقطة حسنة في هذه الباب هذه. وكنتمنى إخواني الكرام أنكم ماشي غير تدوزوا تسجلوا في السجل الوطني لصناعة ديال المقاول الذاتي وتولي يعني صافي غير تحصلوا على بطاقة صافي تنساو راسكم، ما تبقاو لا تصرحوا لا والو، إن هذه المسألة هذه غترجع عليكم بواحد العواقب وخيمة لا قدر الله. فكنتمنى إخواني الكرام أنكم الإخوان خاصة الإخوان اللي عندهم يعني برنامج فرصة، يعني في حالة إلى ما تيسرتش الأمور ديالكم يعني وما تقبلتوش بصفة نهائية، فإلا كنتو كتشوفوا راسكم أنكم قادرين أنكم تبقاو تخلصوا ديك الواجبات فكملوا فيه، لأن ربما مثلا ما نجحتوش ما توفقتوش في هذه المرة، هذه فرصة يمكن لكم إن شاء الله دوزوا في البرنامج القادم أو المرحلة القادمة إن شاء الله. ولكن إلا شفتوا راسكم غير مؤهلين يعني وما عندكمش استعداد في هذا الباب هذا، فمن الأحسن تقوموا بالإجراءات ديال التشطيب في أقرب وقت، تفاديا ذاك الغرامات اللي كتخلد في الذمة ديال المقاول الذاتي. وكذلك الأشخاص كذلك يعني المسألة ديال الضرائب اللي كتبقى يعني مسجلة في السجل الضريبي ديال المقاول الذاتي، ويعني وإلى أن يتم تسوية الأوضعية ديالو بطرق يعني قانونية. شكرا لكم إخواني الكرام على حسن الإصغاء والمتابعة، وما تنسوش أنكم تبارطاجيو هذا الفيديو هذا مع الأصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة. وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.